fitri sella an bi an karamogo anan koroke a Sheikh Ibrahim Dukuri an b'a ka du kɔnɔ Mayanbugu Janjigila Hizbu Daimu bɛna sigi yan bi a bɛ kɛ juma bada juma o juma fitiri mana seli Mayanbugu Janjigila a Sheikh Ibrahim Dukuri ka du kɔnɔ bɛɛ k'i hakili to a la ni y'a sigi daminɛlen an b'a ɲini Ala fɛ bi zikuru Hizbu Daimu nɔrɔ Ala ka bange yan bada Ala ka nɔrɔ bange Ala ka barika sigi yan Ala ka bonyaw sigi Ala ka kandaw sigi Ala bato timinandiya Ala kofɔ cogo ɲuman Ala barikada cogo ɲuman Ala k'an dɛmɛ o la Ala ka don ani juguw cɛ Ala ka don ani danfɛn jugu bɛɛ cɛ fɛn b'an bali Ala ko la fɛn b'an bali ka Ala wele fɛn b'an décourager fɛn bɛ an salaya Ala ka don an n'o bɛɛ cɛ an y'an niw kalifa la k'an farisogow kalifa la k'an joliw kalifa la k'an hakiliw kalifa la an kuturu dafa la an y'a bɛɛ kalifa Ala la Ala k'an kungo bɛɛ dilan k'an musow dilan k'an denw dilan k'an bolofɛn bɛɛ dilan k'an ka fɛn bɛɛ kɔrɔsi k'an ka nisɔndiya kɛ Ala kofɔ ye k'an balo kɛ Ala kofɔ ye k'an sunɔgɔ kɛ Ala kofɔ ye k'an ka hɛrɛ n'an ka fɛn bɛɛ kɛ a kofɔli ye an ti ɲɛ dumuni kɔ cogo min na a kana to an ka ɲɛ a kofɔli kɔ ten a k'a kanu kɛ k'an dusukun fa dewu ka kiraba in kanu kɛ k'an dusukun fa dewu a kofɔli Hizbu Daimu zikuru k'a kanu kɛ k'an dusukun fa ya rabbal alamin ya Allah Ibrahim b'a daminɛ inshallah Allah inna nad'uka ala bi wala man damaka shila ni taqabbawi anika kuma kan sanmawi al Hizbu Daimu zikru alayka diyam bilbil ka di fakirullahi ma ki ka diyam bilbil dan kelen bema Hizbu Daimu kalandun bi jiyan fa abike sigida o sigida la Ala ka nema si abela anga maliba fitna min ba kono Ala ka wuli jamana in Ala ka barka ni Ala koyi Islamiyya diine Ala ka dɛmɛ ka kɔrɔta al Hizbu Daimu Ala ka dɛmɛ ka kɔrɔta ka dɛmɛbaw dɛmɛ k'u kɔrɔta k'u bonya ya rabbal alamin ya Allah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ربنا اغفر لنا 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 ربنا ينتقي الله اغفر لنا ربنا ينتقي الله اغفر لنا
ربنا ينتقي الله اغفر لنا يا فما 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 ربنا اغفر لنا الله ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا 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 يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا الله ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا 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 يا سما ربنا اغفر لنا يا سما ربنا اغفر لنا يا فما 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 ربنا اغفر لنا يا سما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه سبحان الله وبحمده عدد قلبه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله
وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته